ايه يا صاحبي الاوردر اتاخر ليه؟ وايه يعني دول 4 ساعات بس اهم حاجه هسلمك شغل نظيف. شغل نضيف ايه يا عم وانت نجاش؟ ما تمشي الدنيا يابا، هم سندوتشين. ايه يا صاحبي فينك وفين الاوردر؟ انا داخل عليك. انت بقالك ساعتين الا ربع بتقول لي داخل عليك. معلش يا صاحبي ممكن تبعت لي لايف لوكيشن؟ حاضر، ثانيه واحده يا فندم، هبعت لك اللايف لوكيشن حالا. هر ابوك مش فايت، ده في الصحراء الكبرى، ده في المغرب. ايه يا صاحبي وداك المغرب؟ ده حتى ماتشات المنتخب في كاس الامم لسه. خلاص يا فندم، ما انا داخل عليك اهو. ولا ودي الاوردر لاشرف حكيمي في طريقك. ايه الحوار ده يعني؟ انتوا حاطين الرقم ليه طيب طالما مقفول او غير متاح؟ ما تردوا يا عم ما تردوا يا عم. يا استاذه ما تردي من اول رنه يا استاذه، انا مش الاكس بتاعك والله. جاي معاك بايه؟ انا جعان بصراحه. انت هتاكل ايه؟ لا ما احنا مش في امتحان شفوي بالله عليك، يعني قصر. عموما انا هاخد بيتزايه تشيكن رانش وريت لي بيبس، وانت هتطلب ايه؟ انا هاخد واحد كشري، بيتزايه وواحد كبده وفطيره حلو. يوسف احنا مش هنلف الكره الارضيه بالله عليك، يعني يا ريت نختار من مطعم واحد علشان بتاع الدليفري ما يتوهش. خلاص هات لي بيتزا زيك. لو سمحت انا كنت عايز العرض اللي هو الوجبه ابو 70 جنيه. للأسف يا فندم العرض خلص. طب وما قلتوش ليه انه خلص يعني؟ ده لسه البوست قاعد لغايه دلوقتي. حقك علينا يا فندم. حقك علينا؟ اقفل. كمية برود يا باي. يا عم انت مزود نفسك ليه؟ ما تنزل ابلكيشن ديلز فايبز احسن من الحوارات دي كلها. ايه ديلز فايبس ده ابلكيشن لتوصيل اوردرات المطاعم في لوكس، وما فيهوش الحوارات بتاعت الدليفري دي، لانك بتبقى متابع الاوردر من اول ما يطلع لحد ما يوصل لك. ده كمان بتعرف العروض اول باول ويبقوا متابعين معاك بعد ما تستلم الاوردر. طب ده حلو جدا. انا هحمل ابلكيشن ديلز فايبس، وانت كمان حمل ابلكيشن ديلز فايبس. ديلز فايبس، جبنا لك كل اللي بتحبه لحد عندك.